إصابة شخص في اللحظة الأخيرة، زينب أو مصطفى أو والد زينب أو جان، وإلغاء زواج سرحات وزينب، وشخص غامض وخطير يطارد جيهان وتبت، وبراك تتحدى زينب بإيذاء عائلتها. في الفيديو ده هنتكلم عن تفاصيل جديدة قوية، أحداث استثنائية تنتظرنا في الحلقة القادمة من مسلسل ورود وذنوب. فلو دي أول مرة بتزوروا فيها قناتي، اشتركوا في القناة، فعلوا جرس الإشعارات علشان يوصل لكم إشعار بكل فيديو خبر جديد بنزله أول بأول. وما تنسونيش من دعمكم بلايك للفيديو ده، لأن دعمكم هو اللي بيشجعني على الاستمرار في نشر الفيديوهات. ويلا بينا نبدأ الفيديو. براك اللي طول الفترة اللي فاتت بتحاول بكل طاقتها على إن هي تبعد زينب عن منزل سرحات، بتستمر في سعيها، ولكن المرة دي بتحاول إن هي تقوم بإيذاء عائلة زينب. والإيذاء هنا هيقع عليهم بطريقة نفسية، بإن هي تعرضهم للمهانة والإذلال. بتحاول إن هي تضع والدة زينب في إن هي تكون خادمة كنوع من أنواع الإهانة والضغط النفسي على زينب. ولكن لأن زينب طول الوقت شخصيتها قوية، بتروح وبتواجه براك، وكالعادة بنشوف سرحات واقف بجوار زينب وبيقول لبراك لو حاولتي إيذاء عائلة زينب هتلاقيني أمامك. في الجهة الأخرى والد زينب بيتحط في موقف صعب جدا ليه علاقة بشغله، وهو إن في بعض الأشخاص بيبدأوا إن هم يتشاجروا وبيبدأوا إن هم يكسروا له العربة اللي هو بيشتغل عليها أو السيارة اللي بيشتغل عليها. وبعدها بيظهر لينا شاب أول مرة بنشوفه وبيكون عليه علامة استفهام، ولكن هنقول مين ممكن يكون الشخص ده. وبنلاقي إن الشاب ده بيبدأ يراقب مصطفى وعائلة مصطفى ومنزل عائلة زينب. أما زينب بتحاول في كل الجهات، ولكن أهم جهة زينب عاوزة إن هي تكسبها وإن هي تقدر تستعيد قدر وتطلعها من المدرسة الداخلية. أما جيهان بيعترف بحبه وإن هو بيحب إبرو، والمشهد ده وراه مصلحة كبيرة، لأن جيهان دلوقتي في ورطة هو وتبت، والورطة دي ليها علاقة بالأعمال الغير مشروعة اللي داخلين فيها طول الفترة اللي فاتت، وإن الناس اللي بيعملوا معاهم في الأعمال الغير مشروعة دي ابتدوا إن هم يهددوهم، وحتى إن ابتدى يترفع السلاح في وجه جيهان، يعني جيهان حياته في خطر. وعلشان جيهان وتبت يقدروا إن هم يمشوا أمورهم ويكملوا الأعمال دي بطريقة غير مشروعة، هيكون جيهان مضطر لمساعدة أكبر وأقوى من إبرو، وبالتالي هيضطر إن هو يلعب بمشاعرها ويضحك عليها بمسمى الحب علشان تصدقه وتكون تحت طوعه وتقدر إن هي تنفذ له كل اللي هو عاوزه. أما تبت فبنسبة كبيرة هيجمعوا مشهد مع سرحات ومع زينب في المدرسة، بما إن ابن تبت المفروض إن هو بيدرس في نفس المدرسة اللي بيدرسوا فيها بنات سرحات، وفي نفس المدرسة اللي بتعمل فيها زينب كمعلمة. ولكن بترجع الأحداث تزداد قوة وخطورة، وبنشوف الشاب اللي ظهر في بداية الإعلان بيحاول يهاجم مصطفى، وفي اللحظة دي بتتدخل زينب علشان تحمي مصطفى، والطعنة بتيجي في حد منهم. ولكن هنا هنقف علشان في تفاصيل مهمة جدا محتاجين إن احنا نناقشها مع بعض. أول نقطة محتاجين نناقشها مين الشاب ده، إيه علاقته بالأحداث. تاني نقطة محتاجين نناقشها مين اللي اتصاب. ودلوقتي كل واحد بيشوف الفيديو ده يلبس النضارة بتاعته ويبدأ يشغل مخه ويحلل معانا الأحداث. لو اتكلمنا على أول جزئية وهي مين هو الشاب ده، احنا عندنا احتمالين. الاحتمال الأول إن يكون الشاب ده ليه علاقة بالمشاجرة اللي حدثت في بداية الإعلان مع والد زينب، ويكون بعدها مصطفى راح اتشاجر مع الشباب دول، وبالتالي واحد من الشباب دول رجعوا علشان يتشاجر مع مصطفى مرة تانية. ده الاحتمال الأول. لكن الاحتمال التاني، وده اللي ممكن هو اللي يحصل، فاكرين لما عذرا طلبت من مصطفى إن يروح يسأل عن الراجل اللي المفروض إن هي صدمته قبل عدة سنوات، واتقال إن الراجل ده عنده ابن، فمن الممكن يكون الابن ده هو الشاب اللي ظهر في الإعلان، ويكون عارف بأن مصطفى سأل عنه، ويمكن يعتقد بأن مصطفى هو اللي قام بالحادث وهو اللي تسبب في مقتل والده، وعلشان كده قرر أنه هو يهاجم مصطفى.
فيا إما الشاب ده ليه علاقة بالحادث اللي حصل في بداية الإعلان ومتعلق بوالد زينب، أو ليه علاقة بعذرا. هنيجي للنقطة التانية وهو مين اللي اتصاب. اللقطات الأخيرة اللي ظهرت في الإعلان لما بنحاول إن احنا نشوفها بشكل بطيء بنلاقي إن كان في اللقطة دي تحديداً زينب ومصطفى، وإن اللي اتصاب المفروض إن هو حد أو شخص لابس تيشيرت أو بلوزة بيضة. وبصراحة يعني المخرج كان رائع جداً، خلى تقريباً نص الشخصيات لابسة تيشيرت أبيض أو بلوزة بيضة علشان يحطنا في حيرة ويخلينا كلنا محتارين ومش عارفين مين بالظبط. زينب، مصطفى، والد زينب، جان، الأربعة دول المفروض إن هم كانوا لابسين تيشيرت أبيض أو بلوزة بيضة. لكن في اللقطة دي تحديداً مصطفى كان خلف زينب، فلو في حد فيهم هما الاتنين اتصاب فهتكون زينب. لكن كمان البلوزة اللي لابساها زينب المفروض إن هي كانت مجسمة على جسمها. وفي اللقطة اللي ظهرت في الإعلان إن الشخص اللي اتصاب التيشيرت كان واسع عن الجسم، وكأنه إلى حد ما تيشيرت رجالي. فيا إما والد زينب تدخل في آخر لحظة، أو ممكن يكون جان، لأن هو تقريباً اللي شايل مصايب المسلسل كلها من أول ما ابتدت الأحداث. يعني بشكل عام المفروض اللي اتصاب هيكون يا إما مصطفى، زينب، جان، والد زينب. أنا عن نفسي شكوكي الأكبر ما بين زينب وما بين والد زينب، والأهم بقى من ده كله إن الزواج اتلغى. لأن لو ركزنا في الأحداث وركزنا في الملابس هنلاقي إن الملابس اللي ظهرت بيها زينب في نهاية الإعلان هي نفس الملابس اللي ظهرت بيها في الإعلان الأول لما كانت منتظرة سرحات. فغالباً سرحات مجاش، اتأخر، فاضطرت زينب إن هي تعود للمنزل. شافت الحادث ده وحصل الحادث، وممكن يكون الحادث ده هو نهاية الحلقة. أنا كان قلبي حاسس من وقت ما شفت اللقطة اللي ظهرت في الإعلان الأول وإبرو بتلبس زينب التوكة اللي كانت موجودة في الشعر. أنا قلت إن في مصيبة بتنتظرنا، بس ما كنتش متوقعة إن المصيبة بالشكل ده. بما إني شاركت معاكم توقعاتي وتحليلاتي للأحداث، شاركوني أنتم كمان توقعاتكم، تتوقعوا مين اللي هينصاب. عايزة أشوف كل التعليقات عبارة عن أسامي، يعني لو سألتكم تتوقعوا مين الشخصية اللي هتتصاب، واختاروا ما بين الأسماء التالية: زينب، جان، والد زينب، مصطفى. هستنى تعليقاتكم وتوقعاتكم وهحاول أرد على أكبر قدر من التعليقات، وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا ليكم وشكرا لدعمكم وشكرا لمتابعتكم.